اجتماعية وفنية ونفسية وذهنية، وبعدين عنده إحساس بأنه يلعب في بلده، دعم جماهيري عربي كبير مش فقط مغربي. أنا شخصيا لم أكن أتوقع أن يفعلها بهكذا شكل. تتوقع أن يتأهل إلى الدور الثمانية النهائي، ولكن أن يحتل الصدارة لا، ولكن أن يخرج بلجيكا لا، أن يحرج الدنمارك أوكي، يفوز على بلجيكا أوكي، أن يخرجها من المونديال لا، أن يتأهل للدور الثمانية النهائي ويخرج إسبانيا فهذا أيضا لا، ليس شكا في قدراته ولا اعتبارا لإسبانيا ولا لكرواتيا وبلجيكا، ولكن لأنه المونديال لم يعودنا على هكذا شكل من طرف البلدان العربية، لأنه نعرف بأن 4 منتخبات إفريقية سبق لها وأن تأهلت إلى الدور الربع النهائي من كأس العالم، ولكن ولا منتخب عربي سبق له وأن تأهل إلى الدور الربع النهائي من مسابقة كأس العالم. الشيء الذي فعله المغرب بالنسبة إلينا لم يعد مفاجأة. ممكن قبل المونديال كنا نقول بأنه لو تأهل ستكون مفاجأة، ولكن بالنظر لما فعله لم يكن مفاجأة، لأنه كان من بين أحسن المنتخبات حتى عدديا ورقميا. يعني المنتخب الذي لم يتلقى سوى هدف واحد وبنيران صديق الأول في تاريخ العرب بالعبور إلى نصف النهائي. طبعا إن عبرنا ويكون مستحق كذلك، عبور مستحق. نعم. إن عبرنا وكان أمامنا الديوك الفرنسية، لكل حدث حديث، خلينا أمام بورسعيد. أخذها مقدما. أيضا ستكون 50-50 سواء إنجلترا أو، لأنه اللي يوصل للمربع الأخير أيا كان الفريقين، أيا كان اللي يقدر يوصل للمربع الأخير بعد ما اجتاز كرواتيا وبلجيكا وإسبانيا والبرتغال، ألا تعتقد بأنه بإمكانه أن يجتاز أي منتخب آخر؟ صحيح. فليوصل للمربع الأخير عنده حظوظ للفوز بكأس العالم. يعني إن وصل المنتخب المغربي دور نصف النهائي 4 منتخبات، ما أيا كان منتخب مغربي أو أرجنتيني أو برازيلي، أيا كان المنتخبات ال4 سيكون لديها حظوظ للفوز بكأس العالم.